بص كده، دول معلقه سمنه، حطيت لوري كام واحده لوري، وادي عود قرفه بس عايزه اكسره اهو، عود قرفه ماشي. انا بحط زعفران بس بحط في الاخر، ليه بقى؟ انا بحب ال الرز حبه وحبه. دي قطايه اهو، هقلب كله اهو، هقلب كله. هدي تلاته لما قلبنا هنحط الرز. معلش انا بعمل بايد واحده، المهم بس عايزه المهم الرز ده. اعمل الرز باسهل طريقه وطعمه بيطلع تحفه، انا بعمله كده. ده اعمال المصريين بقى طبعا، مع احترامنا للناس الخلايجه، هم اساتذه في الاكله دي، هم اساتذه في الاكل ده طبعا، مع احترامنا ليهم كل الاحترام طبعا، اخواتنا وحبايبنا وناسنا ماشي. هبتدي اقلب، هعلي النار سنه عشان احمص الرز كويس. انا بحبه حبه وحبه، عشان انا بحبه حبه صفرة وحبه بيضه كده. فاحط الزعفران بعد ما بيبتدي يتشرب، اروح جايه حاطه كده حبه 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 كده، حبات كده، وبعد كده بيطلع زي حبه وحبه ماشي اهو. انا يعني بشوحش سنه على النار كده، اروح جايه ساقياه ميه سخنه يا اما الشوربه. انا بفضل الشوربه عشان انا ما بحبش الزفاره بتاعت اللحمه والفراخ في الرز ماشي، وخصوصا الرز ده. قلب فين فولز، ادي القلب التاني ماشي. ماشي، انا بكسر الماجي عشان ما تبقاش مكلكعه في حته واحده ماشي. الميه غليت اهي، الكتل غلي، هروح جايه دلقاه واظبط الحدق بتاعه وهقفل عليه وهسيبه لغايه لما يبتدي يتشرب. هروح جايه حاطه الزعفران من فوق وهنقلبه وهيبقى زي الفل.